تعال هنا، إذا سألتك الآن ما هو مقدار المال الذي إذا وصلت إليه ستعتبر نفسك ثريا، هل تستطيع أن تجيب؟ هناك إجابات عشوائية بأرقام عشوائية لا تعبر عن جدية السعي نحو الهدف. واحد يقول لك والله ودي أصير مليونير، أو ممكن يجاوبك أحدهم ويعطيك رقم متواضع ممكن يحققه في سنوات قليلة بناء على دخله بالادخار وحسن الإدارة المالية. هذه كلها إجابات خاطئة ولن تصل بها لنتيجة. إذن كيف تكون إجابتك صحيحة؟ كم المبلغ الذي إذا جمعته صار بيدك تعتبر نفسك وصلت لمرحلة الثراء؟ أبغاك تحط هالرقم في بالك، وبعد ما تكمل الفيديو حط رقم آخر، وبكل أمانة اكتب لي في التعليقات الرقم الأول والرقم الثاني. مستعد؟ طيب بسم الله. محبك المقداد السلمي، وراح أسألك مرة ثانية، كم المبلغ الذي إذا وصلت إليه بتعتبر نفسك غني ووصلت لمرحلة الثراء؟ كم؟ لا توجد لهذا السؤال إجابة صحيحة وإجابة خاطئة. من ناحية الرقم ممكن تقول 100,000 دولار ويعتبره البعض سذاجة، وممكن تقول مليون دولار ويعتبره البعض تهور، لكن إذا قمت بإجراء الحسابات اللازمة وحددت المبلغ الذي تعتقد أنه سيغطي احتياجاتك ويجعلك تتوقف عن القلق بشأن المال في المستقبل، عندها ستكون إجابتك صحيحة، لكن يجب أن تكون واضحا ودقيقا. فبقدر ما ترتبط الإجابة بالمال الذي سيكون لديك، لكنه كذلك يرتبط بحجم التزاماتك الشهرية والسنوية وسرعة صرفك للمال. وهناك مقولة جميلة تلخص لنا هذا المفهوم، حيث تقول: ليس الغني من يمتلك أكثر، بل من يحتاج أقل. الثراء يعني أن ما تصرفه أقل بكثير مما تحصل عليه، وأن كل يوم يعني زيادة في ثروتك لا نقصان منها. ولذلك ابدأ الآن بطرح الأسئلة الأربعة الأساسية للثروة. كم أحتاج سنويا؟ كم أصرف سنويا؟ كم أدخر سنويا؟ كم أستثمر سنويا؟ من الإجابة على هذه الأسئلة الأربعة تستطيع أن تضع المبلغ الصحيح للمال الذي تحتاجه لتغطية جميع مصروفاتك السنوية، والمال الذي تسعى للحصول عليه ليؤمن لك هذه المصروفات، مع فائض تدخره ثم تستثمره وتنميه. صح ولا لا؟ طيب صوب نحو الهدف وانطلق. إذا حدد الهدف الآن والزمن الذي تحتاجه للوصول إلى هذا الهدف. لنقل مثلا هدفك جمع مليون دولار، تمام؟ ضع المدة الزمنية التي تتوقع أن تستغرقها لتحققه مثلا خلال 10 سنوات. طيب كيف راح تنفذ هذا الهدف؟ لابد أن تضع تصورا لشكل هذا المبلغ. هل تريد أن يكون لديك مليون دولار في صورة مبلغ نقدي، ولا أصول عقارية، أم أنه استثمار تجاري أو صناعي، أم هي قيمة سوقية لتطبيق للهاتف الجوال مثلا، أم أسهم في البورصة؟ يساعدك هذا التصور في اختيار طريقك العملي نحو تحقيق الهدف اللي انت وضعته. طيب إذا حطينا الهدف وحطينا تصورنا لشكل هذا الهدف، صحيح؟ نجي على الأدوات التي لابد أن نستخدمها للوصول للهدف اللي حطيناه. هل نمتلك هذه الأدوات؟ هل ممكن نستعيرها؟ هل ممكن نتشاركها مع أحد؟ ولا تريد أن تتصور صورة حلوة وانت ما عندك كاميرا؟ ولا تبغى تسافر لدولة أخرى بدون أي وسيلة نقل؟ ولا تبغى تصيد سمك وانت ما عندك سنارة؟ لابد أن تفكر أولا بالأدوات. كيف ممكن تربط مهاراتك وإمكاناتك وأدواتك مع الهدف المالي الذي تسعى لتحقيقه؟ هذا أمر ضروري جدا ليكون تخطيطك واقعي وقابل للتنفيذ. فإذا كنت تمتلك مهارات تجارية مثلا، فإن فرصتك كبيرة في إبرام أي صفقات مربحة. وإذا ما كنت تمتلكها، كل شيء ممكن تتعلمه، صحيح بتتأخر لكن في الأخير بتوصل. طيب مرتبط بوظيفة ولا تمتلك الوقت، إذا أدواتك التي بين يديك الآن هي وظيفتك. كيف تستخدمها لتحقيق هذا الهدف؟ المهم أنك لابد أن تمتلك أدوات للوصول إلى النقطة التي وضعتها أنت. بدون هذه الأدوات والوسائل لا تفكر تنجح. طيب البيوت السعيدة هي التي لا تسمع لها صوتا. مهم جدا أن تحتفظ بخطتك لتحقيق الثراء لنفسك، ولا تقم بمشاركتها مع أحد خارج نطاق دائرتك الضيقة. معرفة الناس بما تنوي عمله يضعف موقفك الاستراتيجي ويفوت عليك فرصة اختيار الزمان والمكان المناسب لاتخاذ القرارات الصحيحة. كما أن الناس تميل بشكل تلقائي إلى تثبيط الإنسان الطموح وإعطائه صورة مظلمة عما ينتظره، وبمجرد إخفائك لأهدافك المالية يعفيك من الدخول في صراعات ونقاشات ومناظرات أنت في غنى عنها ولن تخرج منها إلا خاسر. صدقني سمعنا هذا كثيرا وعايشناه بالواقع. وأيضا عندما تعمل وفق خطة سرية لتكوين ثروتك ستظهر لك الكثير من الفرص بلا تحفظ، وستشارك معك الناس أفكارهم بشكل مجاني، لأنهم لا ينظرون إليك باعتبارك شخص يبحث عن الفرص لاقتناصها. تخيل معي أنك قد قمت بترويج نفسك أنك تبحث عن تكوين ثروة قدرها مليون دولار عبر كذا وكذا. ستجد أن كثير من الأشخاص
أشخاص تستهدفك وتحاول سرقتك أو الانتفاع منك، وتغلف ذلك على هيئة إسداء النصائح أو الخوف عليك أو التشارك معك. الآن قبل كل شيء تعرف على واقعك. الآن يجب أن تخبر نفسك بواقعك المالي بكل دقة. أين أنت الآن؟ ببساطة ضع عمودين، الأول ماذا لك، يعني ماذا تمتلك، والثاني ماذا عليك. وسجل بدقة شديدة جدا كل ما لديك وما عليك. الأرصدة في الحسابات البنكية، جاري، توفير، ودائع المدخرات النقدية أو الممتلكات الثمينة، أي ديون لك أو ديون عليك، بطاقات الائتمان، الفيزا كارد، السقف المالي لها، المستحق للسداد، متى مستحق عليك، الممتلكات العقارية، منزل، أرض، محل تجاري، الممتلكات الاستهلاكية، سيارة، أجهزة، بضائع. افعل هذا بدقة متناهية رجاء. اتفقنا؟ احسب الآن صافي دخلك. بعد أن قمت بحصر جميع ممتلكاتك والمستحقات التي لك أو عليك، تحتاج إلى حساب صافي دخلك بالضبط، وذلك من خلال جمع كافة مصادر دخلك الثابتة وخصم النفقات الدورية منها، مثل إيجار المنزل، نفقات الاتصالات والمواصلات، نفقات المعيشة، الأقساط اللي عليك، التأمينات، الضرائب. ولا بد أن تذكر النفقات غير الدورية مثل مصروفات الإجازات أو النفقات الطبية الطارئة وما إلى ذلك. اجمع الآن كل ما لديك من مصادر دخل دورية واخصم منها كل نفقاتك الدورية لتصل إلى مبلغ واحد فقط. هذا هو المبلغ الذي يمثل صافي دخلك، وهو المبلغ الذي تبحث عن وسيلة لتنميته ليساعدك في تكوين الثروة. الآن بعد أن قمت بتحديد هدفك المالي والمدة الزمنية لتحقيقه، وقمت برفع واقعك بالضبط لتحديد موقفك المالي، ستبدأ الآن في وضع خطتك. لا تخاف. ليش كل ما نسمع كلمة خطة نخاف ونشعر بالرهبة والانزعاج ونتخيل أن الأمر معقد ويحتاج إلى خبراء؟ الخطة هي ببساطة شديدة أنك تكتب على الورق وتشوف ما سيحدث في المستقبل. حرك عضلة الخيال لديك وتخيل ما تريد أن تقوم به أو تصل إليه. هكذا هي الخطة ببساطة، سلسلة من الأفعال المحددة التي ستقوم أنت بها بطريقة محددة للوصول إلى هدف محدد. كم ستكسب، وكم ستصرف، وكم ستدخر، وكم ستستثمر، وكم ستربح، وكم ستعيد استثماره من الأرباح، وكيف ستنوع مصادر دخلك لتزيد من ربحك وتزيد من استثمارك. وتضع هذا كله في مدة زمنية، مثلا لنقل 32 شهر أو 48 شهر. إياك ثم إياك أن تستسلم لإغراء البحث عن الكمال في إخراج خطة متكاملة وتلوم نفسك حققتها 100% ولا 20%. الخطط وضعت لنعدل ونطورها مع الوقت، والخطة التي تضعها اليوم وتبدأ في تنفيذها أفضل بكثير من الخطة التي تتأخر إلى الشهر القادم وتضيع عليك فرص كثيرة. لابد أن تربط خطتك بجدول زمني صارم وتحدد لنفسك مؤشرات للأداء قابلة للتحقيق. إذا حققتها تكون قد أنجزت الخطة. فمثلا إذا وضعت لنفسك مبلغا محددا للادخار شهريا، لا تضع رقما جامدا مثل $500، بل ضع متوسط من 300 إلى $500 حتى لا يصيبك بعض الإحباط إذا لم تدخر $500 بالضبط شهريا. وكل 3 أشهر ربما تكون هناك متغيرات تحدث لك على المدى المتوسط، مثلا تغيير في راتبك أو زيادة في مصروفاتك الشهرية أو حصولك على علاوة لم تكن متوقعة. تأكد أن تكون الخطة محدثة وتستفيد بشكل كامل من الظروف المتاحة لك دائما. أنصحك تحدد لنفسك ساعة أسبوعيا تعمل فيها على تطوير خطتك ومراجعتها والنظر فيها لتبقيك دائما على الطريق الذي رسمته أنت لنفسك وتريك النقطة التي تريد أن تصل إليها. ترى مثل الGPS، إذا حددت وجهتك أو المكان اللي تبغى توصل له وشغلت الGPS بيعطيك كل الطرق المتاحة، وهذا الطريق فيه زحمة، وهذا طريق مدفوع، وهذا فيه حفريات، وبتوصل أسرع إذا ركبت المترو أو إذا رحت من الهاي واي، عفوا هذا الطريق مسدود، يوتيرن وارجع. كل شوي ستراجع كم تبقى على وجهتك النهائية وتشيك على الوقود أيضا، وستحاول أن تصل مهما تعطلت حتى لو أخطأت في الطريق إلى أن تسمع لقد وصلت إلى وجهتك. وأنا أقول لك كمان لقد وصلت إلى وجهتك. أكاديمية سنام لتحقيق الثراء. اشترك الآن وفعل زر التنبيهات ولايك وشارك هذا الفيديو مع من تحب له الخير. ألقاك على خير.